المغاربه، خواتاتي المغربيات، الاخوان الجزائريين، العرب بصفة عامه، مرحبا بكم عاوتاني في فيديو جديد و vlog جديد وحلقه جديده. قبل ما نبداو نقول لكم شنو هي الحلقة اللي غتكون اليوم. دخل عندي واحد الدري البارح القناة ديالي في اليوتيوب وقال لي: علاش اخويا معلق ال drapeau ديال الامارات في الخلف ديالك وما معلقش ال drapeau ديال المغرب؟ انا اخويا كنقول لك من هذا المنبر، انا مغربي اكثر منك نتايا، انا مغربي حتى للنخاع، انا مغربي بزاف بزاف، ما تقدرش تصور شحال فيا ديال التمغربيت، يعني راني مغربي حتى للنخاع، راه ما تقدرش تصور. هادشي علاش حطيت هاد ال drapeau هذا، وكنتمنى انه يعجبكم ويكون منظر زوين. راني مغربي اكثر من اي واحد على ما اظن، راه فيا تمغربيت، خصوصا ملي خرجت الغربه. الغربة كتخليك تحس ببلادك، بالعشق ديال بلادك. والحمد لله كان عندي drapeau محطوط في الطوموبيل، هزيته وقلت والله حتى غادي نحطو ورايا، وشوفوا قداش كيبان، تبارك الله، ديما المغرب. غير باش تعرف اخويا التمغربيت اللي فيا، جاتني واحد الفرصة باش نشارك مع المنتخب الاماراتي في بطوله العالم ورفضت. علاش؟ باش نشارك مع المنتخب الوطني المغربي، باش نمثل المغرب احسن تمثيل. بغيتك تعرف هذه القضية باش تعرف راني مغربي اكثر منك. المهم الدراري، الحلقة ديال اليوم شوية مختلفه، واحد المسابقة في ال Scitec Nutrition. Scitec Nutrition الشركة المعروفة ديال المكملات الغذائيه. كنت خدام معاهم، يعني كنت معاهم في ال team، ماشي خدام معاهم كنبيع معاهم مكملات، لا، كنت خدام معاهم في ال team وكنت كنشارك معاهم. كانوا كيدعموني، كانوا كيعطوني بروتينات لا غير، بروتينات لا غير. انا خصني غير نتصور مع المكملات وداك الشيء، راكم عارفين شنو كاين. وقالوا لي: واش ممكن تشارك معنا في واحد البطوله؟ حنا غننظموها، الا بغيتي تشارك في بطوله. قلت لهم: مرحبا، ماشي مشكل. كنت يلاه ساليت من واحد البطولة بشي 2 سيمانات، شي 2 سيمانات، وباقا اللياقة مزيانه. دخلت لديك البطوله، صدقت رابح كلشي، صدقت ربحت واحد 5000 درهم ديال المكملات الغذائيه، حيت في هذيك المسابقة كيعطيو غير مكملات غذائيه. ربحت 5000 درهم ديال المكملات الغذائيه، وخنخليكم تفرجوا بلا ما نكثر عليكم الدراري باش ما نحرقش الفيديو. Contrôle على الويل. Geek, going away. Beat, beat, no waves to see. Ain't no complaints. Racks in the bank. Fuck what you think. Continue, continue. 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 60, 61, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 71, 2, oh, champion, champion, 71. Go! Come on! Come on, champion! Let's go! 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 Come on! Come on, baby, come on. الناس فاتت في بعض. يعطيك العافية حبيبي حبيبي. Okay? اخوان، الحلقة ديال اليوم سالات، كنتمنى تكون عجباتكم. مرة مرة كنبغي ننوع عليكم. الحلقة اللي جاية غادي نختار شي سؤال من الاسئلة كيف ما العاده، يكون داكشي بالترتيب. الناس اللي سولوني القدام غادي بواحد بواحد باش ما تكونش واحد الفرزيات، يكون داكشي بالترتيب. عندي بزاف ديال الاسئله. المهم الحلقة اللي جاية غادي تكون معلومة من المعلومات عاوتاني، كيف ما كتعرفوا ديما الجديد مع عزيز، ما كاينش الاسرار. المهم احباب، تهلاو ليا في راسكم وما تنساوش تدعموني. دير لي like، دير لي abonner، كتب لي شي تعليق، قول لي علاش بغيتي نهضر المرة الجاية ان شاء الله باش نقيدك في la liste. حتى نتايا ما تنساش تكليكي على الجرس باش يبقى ينزل عندك الجديد ديالي باش تستافد مزيان، وما تنساوش تبارطاجيو العشران. وشكرا لكم بزاف، بصراحة رحنا غادي مزيان هاد الساعة هادي. شكرا لكم بزاف، peace.